لا، ما كملتش كيما يقول لك l'interview تاعو complet. مع la fin واش قال؟ حسبي الله ونعم الوكيل. اسمها هضره امام 40 مليون هكذا، معناها نقول rendez-vous امام الله الى راه يهضر الصح. قال هناك ادله، املك ادله. يحطها قدام ال juge، كي تجيه ال convocation يجيب هذه الادلة باللي انا حبستو. تابعت. est-ce que تابعته قضائيا. Est-ce que درنا به rapport عند ال président؟ Est-ce que بعثنا له un questionnaire كي كان يابسونتي؟ Est-ce que هو بعث نهار راح يخدم في CAN U17، بعث لي انا المسؤول تاعو، بعث لي باش يروح يخدم؟ ما بعثش. في الشان ما بعثش، في les Jeux panarabes ما بعثش، راح يخدم هكذا تلقائيا. ثلاث مرات نعيطوا له باش يحضر في les réunions، وهنا شاهدين ونعطيك les noms اللي شاهدين، puisque ما نقولوش جلول، peut-être جلول صاحبي، donc يقول لك واقيلا راه معاه. عامر شفيق ورشيد ايت محمد وبدر الدين دحمان pour faire une réunion de coordination، parce que كانت عندنا une réunion مع les DTR، ما جاش. بعث له ارواح بلسانه امام شهود aussi: j'ai fait appel à Amer Shafik pour renforcer le département de la formation. لكنه يقول دفعت للاستقاله. Non، pas du tout. هو ما كانش يحضر، ما كانش يجي، واحد ما قال له. اني نقول لك ما درنا به rapport، ما بعثنا له questionnaire. كيفاش هم مشي؟ عيطنا له باش يدير réunion، انا المسؤول ديالو، عيط له امام الشهود اللي كانوا تماك، وكان même الازهر le secrétaire تاع au niveau تاع le département de la formation pour venir assister à la réunion pour un briefing et faire la réunion مع les DTR. Amr Shafiq, je l'ai moi récupéré parce que c'est une compétence au niveau de la CAF aussi. C'est un inspecteur, c'est كيما نقول لك c'est un gars très compétent. Je lui clairement, voilà, on va renforcer le département de la formation, département ما يتشدش من عنده واحد. On va renforcer باش كيما نقول vous allez تتعاونوا pour la formation، نتهنى انايا من ال côté يعني كنت مستعد تعمل مع ما كان حتى مشكل يا اخي، ما كان عندي حتى مشكل معه، وما عندي مشكل معاه حتى لليوم، ما عندي حتى مشكل معاه. هو دار مشكل لعمرو. انا قلت لك عيط له اللي كان رشيد ايت محمد، كان جلول زهير، je lui ai dit هكذا carrément، voilà، باش عامر شفيق يجي باش يعاوني. قال لك انا ما نخدمش معاه، شكون اللي يحكم؟ قلت له هذه دبر راسك، قلت له انا هذا راه في ال département. من تما ما زادش بان carrément. واني نقول لك الى يوم اللي يروح يجيب هذا التبوت، قال لك par écrit، اما لا في عند الدار juge يجيبوا par écrit. هذا ما كان. و le juge suprême، انا كيما قال وين يعني vraiment راني مرتاح كي قال حسبي الله ونعم الوكيل. هنا عندي rendez-vous انا وياه يوم القيامه. هذا كيما نقول لك، هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين.